انا ما نحب نسلف ما نحب نتسلف، خاطرش même هذاك الشخص على قدر ما كان يكون عزيز وقدره عالي قدامك، كي يدخلوا بيناتكم دراهم يا الخاوه، كي يدخلوا بيناتهم دراهم ويقدروا يتفرقوا. يجي لك ب façon ويولي ب façon واحدة اخرى، كي demander حقك يقول لك ما تسالي عندي والو. كي انا صرات لي، يجي لك يقول لك ما عنديش وكذا وكذا، وتوقفي معاه يجي لك من كاع les possibilités، كي يدي حقه يدور عليك. وكاين ناس surtout كاين ناس كلاو لي بزاف بزاف حقي وحق ولادي وما نسمح لهمش. الجزائري هو يحب يتسلف ما يكفيهش، كاين اللي ماهوش لاحق مانيش عارف، كاين اللي كي تعطي له la paie 20 مليون يتسلف ويعيش بالدين وما يرجعولكش، كاين اللي يرجع كاين اللي ما يرجعلكش. ناس ما عنديش ما عنديش ما عنديش، بصح كي يلحق العيد يشري العيد. Donc, il n'est pas dans le besoin. دخلت لهم في كيما يقولوا في la culture تاعهم تاع سلف لي طبيعة، ومن بعد يضرب بالنح. عندهم مرض يحبوا يدوا دراهم تاع الناس وما يرجعوهمش، وعلاه الله اعلم. انا ما نكذبش عليك، انا من بعد بيني وبين نفسي انا نحشم، ما نقدرش même pas نعاود نولي نقول لهم عطوني دراهم. اي واحد بده يسلف الاخ تاعو ما يخسروش ولا الجارو، ماذا به هو الثقة. يا ايها الذين امنوا اذا تداينتم بدين الى اجل مسمى فاكتبوه. الكتابة تنقذك وتنقذي.